أهل هذا البيت حقه العظيم وتزيد بحالين وعلى أهل هذا البيت فضله العظيم وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب محمد صل عليه وآله وصحابه وأوليائه وبارك وسلم. اللهم اجعل بقراءتها وكتابتها في هذا البيت رحمة ورحمة وشفاء وعافية ورزقا حسنا خيرا كثيرا وسلاما ورفاه بقراءتها وكتاب عن أهل هذا البيت كل وكل اللهم نسألك بما عفوا وعافية إنك قلت وقولك الحق وأنا عند ظن عبدي بي يا رب محمد صل عليه وآله وصحابه وأوليائه وبارك وسلم كما هو أهله وكما تحب وترضى له وعلينا وعلى أهل هذا البيت معهم واجعلنا على ذلك اللهم كل يوم وكل ليلة